هم مثل ما يقول نقدر به احنا حاضرين. الشيخ خضير القطب الشيخ عشر الصعيبي في ناحية الشمال. طبعا نرحب بهذه الزيارة، نعتبرها زيارة تاريخية، زيارة الشيخ سمير درويش مرشح الحزب الديمقراطي المهدي، واحنا نرحب به. وبمثل العرب يقول من جاء عليك حقه عليك، الرجال جانا، واحنا نريد رجل نزيه مثل هذا الرجل ان يخدم سنجار. سنجار بحاجه الى رجل نمنحه الثقه ونكون الشعب امانه في رغبته في قضاء سنجار. اذا صعد ان شاء الله الى قبه البرلمان ان لا ينسى معاناه شعب سنجار وما جرى في سنجار من ويلات، وما حصل لاخواننا اليزيديه من فرمان اكثر من 76 فرمان تقريبا على ما اتذكر واكثر. وأن لا ينسى دور المخطوفات والمتضررين بسنجار الذي حصل يوم 3/8. كان يعني أمر بصراحة أمر يحزن وأمر غير قابل لا للإنسانية ولا العشائر ولا أي الطائفة الأخرى. فنطالبه بعد ذلك بأخذ حق المخطوفات اليزيديات وتعويض أهالي سنجار بما تضرروا من أموال وإنتهاك أعراض وأمور أخرى. تكون هذه خطوة في برنامج أو في بداية برنامجه العملي إن شاء الله إذا صعد قبة البرلمان. ونحن كقرى عربية غربية نرحب به، وإن شاء الله أن كنا معه، وإن شاء الله ندعم القائمة التي تحمل اسمه وتسلسله، وإن شاء الله أن نكون صادقين في اقتراعاتنا تجاه أستاذ سمير درويش. من القرى العربية الغربية، لأن تواجدكم هنا وتعاونكم وإسنادكم لإخوانكم اليزيدية. برامجنا الانتخابية تتكون من عدة نقاط راح نلخص لكم هاي النقاط. أول نقطة ركزنا عليها اتحادية. في هذه الحالة أخواني الأعزاء وجهاء العشائر القرى العربية، احترامي واعتزازي لكم. حزب الحرية والديمقراطية اليزيدية، هذا الحزب قدم مئات ما يقارب 400 شهيد نيابة عني وعنك وعن الأخوة الشرفاء كل شريف، نيابة عن أراضي محمد فرحان الشرجي. بداية الزيارة مرحب بها نقاط الحدود يعني ككل، ومبادرة طيبة، ونتمنى إن شاء الله بالتوفيق الشيخ سمير الأستاذ سمير والموفقية، ونتمنى تعيد العلاقات الحصينة كانت ما بين اليزيدية والعرب، وإن شاء الله وبعون الله أن يطلع مرشح من بين هالشعب هذا متعايش، ويكون الشعب اليزيدية والأبناء العرب القرى الحدودية اللي وقع شمال سنجار يكون إن شاء الله يد بيد، وبعون الله نتمنى كل التوفيق للشيخ سمير، وإحنا إن شاء الله معاه قلبا وقالبا بعون الله إن شاء الله. نتمنى له كل النجاح ومبادرة حلوة وتحسين وتمتين العلاقات إن شاء الله ما بين اليزيدية والعرب، وإن شاء الله يعني الأمور تبشر بخير، وإن شاء الله عن طريق الشيخ راح ترجع أمور كثيرة ما كانت بحسباننا، يعني متفائلين بهاي الزيارة، لأن الإقبال كثير كان طيب، وكثير أمنيات من الناس كانت تتمنى مثل هيك يوم، مثل هيك مرشح، مثل من أبناء أخواننا الطائفة اليزيدية، ونتمنى لهم التوفيق، وإحنا إن شاء الله عند حسن ظنهم. قياديين معهد الطياوي في فرحات ومبارك يعني كثير شهداء عرب أرواحهم أغلى من أرواح البشر. يعني هذا نحن كلنا أغلى شيء عندنا شو هو؟ عندنا هالروح، وعندنا حب هالروح، هلا نحن مثل ما قلت، هلا نحن اذا اكو عندكم مطالب او عندكم مشاريع، عندكم صعوبات، نحن نقدر نتعاون وياكم بحيث
تقدرون تقترحون علينا، نحن نناقش فيها باس نجي نقدر نعمل شيء. نحن طبعا يعني قلت نحن انبسطنا شفناكم هالعدد. اسمي هاجر فرحان مصطفى من مجلس المرأة، ونرحب بالرفيقات والرفاق والمرشح باسم الحرية الديمقراطية الأزيدية الشيخ سمير بأن نوجه أصواتنا، وأتمنى يعني من اللي يسمعون الصوتي أنه بتوجيه صوتهم له، لأن صار لنا 7 سنوات تقريبا ما أحد نفعنا ابنه. وقت الانتخابات يجون علينا يعملون كل شيء. هسه عندنا مساجين مظلومة، عندنا خدمات ناقصتنا كثير، من مي، من كهرباء، من شوارع، من مستلزمات المدرسة أقلها الأطفال انحرمت منها. وقت الانتخابات يجون يعملون انه كل شيء صاير، ووقت اللي يروح خلاص حبر على ورق وانتهى، بس ياخذون يحصلون على الأصوات ولا نتيجة. واحنا نرشح وننتخب، واتمنى من كل واحد يسمع صوتي بان نعطي الاصوات للشخص الصحيح، هو الشيخ سمير عليه. وان شاء الله نتوصل لنتيجه. طبعا لما نقول مشاريع مو بس مشاريع نفتح شغل او يعني نحن المجتمع، المرأة هالمجتمع المتواجد يعني